اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن عين لا تدمع ومن نفس لا تشبع ومن دعاء لا يسمع نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وعملا صالحا ويقينا صادقا نعوذ بك من الموت وقربته والقبر وغمته والصراط وزلته ويوم القيامة وروعته اجعلنا نخشاك حتى كأننا نراك وأسعدنا بتقواك ومتعنا برؤياك واجمعنا بنبيك ومصطفاك اجعلنا نخشاك حتى كأننا نراك أسعدنا بتقواك متعنا برؤياك اجمعنا مع نبيك ومصطفاك انصر الإسلام وأعز المسلمين أعلي بفضلك كلمة الحق والدين أهلك الكفرة والمشركين أعداءك أعداء الدين رد المسلمين إلى دينك رداً جميلة رد المسلمين إلى دينك رداً جميلة انصرنا على أنفسنا اللهم انصرنا على أنفسنا حتى نستحق أن تنصرنا على أعدائنا استجب دعاءنا واشف مرضانا وارحم موتانا وأهلك أعداءنا ولا تخيب فيك رجاءنا اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا بلغنا مما يرضيك آمالنا ولي علينا خيارنا لا تولي علينا شرارنا ارفع مقتك وغضبك عننا ارفع مقتك وغضبك عننا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يرحمنا طفر قلوبنا وأزل عيوبنا واكشف قروبنا وتولنا بالحسنة واجمع لنا خيري الدنيا والآخرة أصلح أحوالنا ألف بين قلوبنا اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا برحمتك الواسعة عمنا اكشف شر ما أغمنا وأهمنا على الإيمان الكامل والكتاب والسنة جمعا توفن وأنت راضٍ عنا اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينة وفي القبر مؤنسة وعلى الصراط نورة وفي القيامة شفيعة وإلى الجنة رفيقة ومن النار ستراً وحجاباً ومن النار ستراً وحجاباً وإلى الخيرات دليلة وإمامة بفضلك وكرمك يا أرحم الراحمين اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما بعدت بين المشرق والمغرب اللهم نقنا من خطايانا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس اللهم اغسلنا من خطايانا بالماء والسلج والبرد إنك عفواً كريم تحب العفو فعفو عنا يا كريم تب علينا يا رحيم سامحنا بفضلك يا أرحم الراحمين متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم اجعلنا من الذين تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا لا تحمل علينا إسراً كما حملته على الذين من قبلنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعفو عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم إنك من تدخل النار فقد أخزيتك وما للظالمين من أنصار ربنا إننا سمعنا منادياً ننادي بالإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاخفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف المعاد يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الكمال والإنعام يا ذا العفو والغفران سبحانك إذا كان عفوك يستغرق الذنوب فكيف يكون رضوانك وإذا كان رضوانك تزكو به النفوس فكيف يكون حبك وإذا كان حبك ينير القلوب فكيف يكون ودك وإذا كان ودك ينسي كل ما سواك فكيف يكون رطفك يا مجيب دعاء المضطرين يا ولي عبادك المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا منتهى أمل الراجين يا حبيب قلوب الصادقين يا خير من سئل يا أرحم من استرحل يا من لا يخفى عليه إغماض الجهون ولا لحظ العيون ولا ما استقر في المكنون كيف نستدل عليك ونحن في وجودنا مفتقرون إليك اللهم إنك قدرت وقضيت وأمت وأحييت وأمرضت وشفيت وعافيت وابتليت وأغنيت وأقنيت وأبحكت وأبكيت المرجع والمآل إليك نحن بك وإليك كل عزيز غيرك ذليل وكل قوي غيرك ضعيف وكل مالك غيرك مملوك لك العبادة وإليك التوجه ومنك الخشية وعليك الاعتماد لا احتكام إلا إليك ولا سلطان إلا لشريعتك ولا اهتداء إلا بهداء كل شيء قائم بك وخاشع لك غنى كل فقير عز كل ذليل قوة كل ضعيف مفزع كل منهوف من تكلم سمعت نطقة ومن سكت علمت سره ومن عاش تكفلت برزقه ومن مات فإليه منقلبه إذا رأيت النبت في الصحراء يربو وحده فاسأله من أرباك إذا رأيت البدر يسري ناثراً أنواره فاسأله من أسراك إذا رأيت النهر بالعدل الفرات جرى فاسأله من أجراك إذا رأيت البحر في الملح الأجاج طغى فاسأله من أطغاك يا رب لا يطيب الليل إلا بمناجاتك ولا يطيب النهار إلا بخدمة عبادك ولا تطيب الدنيا إلا بذكرك ولا تطيب الآخرة إلا ببرك يا ذا العزة والجبروت يا مالك الملك والملكوت يا من أمنت يونس في بطن الحور ونجيت موسى في التابوت وحفظت الحبيب محمداً بنسيج العنكبوت سبحانك أنت الحي الذي لا يموت اللهم أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأنصر من نصر وأرأف من ملك وأزود من سئل وأوسع من أعطى أنت الملك الذي لا شريك لك أنت الفرد الذي لا ندلك كل شيء هالك إلا وجهك القلوب لك مفضية والسر عندك علانية الحلال ما أحلل والحرام ما حرمت والدين ما شرعت والأمر ما قضيت الخلق خلقه والعبيد عبيده وأنت الله الرؤوف الرعيم اللهم اجعل حبك أحب الأشياء إلينا واجعل خشيتك أخوف الأشياء عندنا اقطع حاجات الدنيا للشوق إلى لقائك وإذا أقررت أعين أهل الدنيا بدنياهم فأقرر أعيننا من رضوانك يا كاشف الأسرار يا مصبل الأسفار يا واهب الأعمار يا منشئ الأخبار يا مورج الليل في النهار يا معافي الأخيار يا مدار الأشرار يا منقذ الأبرار من النار والعار جد علينا لصفحك عن زلاتنا قل لنا وإن لم نكن بأنفسنا لأنك أولى بنا متعنا بالنظر إلى وجهك لا تهجرنا بعد وصلك لا تبعدنا بعد قربك لا تكردنا بعد روحك قد عادينا أعداءك فيك فلا تشمتهم بنا لتقصرنا في حقك ولينا أصفياءك لك فلا تحشنا منهم لسهونا عن واجبك ما رزقتنا مما نحب فاجعله عونا لنا فيما تحب وما زويت عنا ما نحب فاجعله فراغا لنا فيما تحب اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات صن وجوهنا باليسار ولا تبزلها بالإختار فنسأل شر خلقك ونبتلى بحمد من أعطى وذن من منع وأنت من فوقهم ولي العطاء وبيدك وحدك خزائم الأرض والسماء اللهم إنا نعود بك من الخوف إلا منك ومن الذل إلا لك ومن الفقر إلا إليك نعود بك من عضال الداء ومن شماتة الأعداء ومن السلب بعد العطاء اللهم إنا نبرأ من الثقة إلا بك ومن الأمل إلا فيك ومن التسليم إلا لك ومن التفويض إلا إليك ومن التوكل إلا عليك ومن الطلب إلا منك ومن الرضا إلا عنك ومن الصبر إلا على بلائك نسألك خفايا رطفك وفواتح توفيقك ومألوف برك وعوائد إحسانك وجميع سترك وروح قربك وجفوة عدوك اللهم احرسنا عند الغنى من البطر وعند الفقر من الضجر وعند الكفاية من الغفلة وعند الحاجة من الحسرة وعند الطلب من الخيبة وعند المنازلة من الطغيان فإنه لا عز إلا في الظل لك ولا غنى إلا في الفقر إليك ولا أمن إلا في الخوف منك إسقنا الغيس ولا تجعلنا من القانطين ولا تهلكنا بالسنين ولا تؤاخذنا بفعل المسئين يا رب العالمين يا رب قد عجز الطبيب فداونا يا رب قد عمى الفساد فنجنا يا رب قلت حيلة فتولنا ارفع مقتك وغضبك عننا ولا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ولا تعاملنا بما فعل السفهاء منا توفنا غير فاتمين ولا مفتومين اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واقبل توبتنا وأصلح قلوبنا وارحم بعفنا وتولى أمرنا استر عوراتنا وآمن روعاتنا وآمننا في أوطاننا وبلغنا مما يرضيك آمالنا اختم بالصالحات أعمالنا أعطنا ولا تحرمنا أكرمنا ولا تهننا آثرنا ولا تؤثر علينا أرضنا وارضعنا كن لنا ولا تكن علينا تقبل منا إنك أنت السميع العليم توب علينا إنك أنت التواب الرحيم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاتنا وأصلح لنا آخرتنا التي إليها مردنا واجعل الحياة زادا لنا من كل خير واجعل الموت راحة لنا من كل شر أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية احطر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيوننا من الخيانة أغننا بالاستقار إليك ولا تصخرنا بالاستغناء عنك أستر عوراتنا وعورات جميع المسلمين لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرشته ارزقنا فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين ألزمنا سبيل الاستقامة لا نحيد عنها أبدا وهدنا لصالح الأعمال لا يهدي بصابحها لا يهدي بصابحها